يا دكتور محمد. طيب عرفنا عليه. أنا أولفنت شراب لعلاج الكحة، موسع للشعب الهوائية، وأعمل تنظيف وطارد للبلغم، وأتكون من 4 مواد فعالة: البروماكسين هيدروكلوريد والجوايفنزين ومادة سلفات التربيوتالين، وهي موسع للشعب الهوائية. ما هو استخدامك؟ دواعي استعمالي: أستخدم في علاج الكحة اللي بتيجي بسبب البرد والإنفلونزا أو الالتهاب الشعبي المزمن، وأستخدم في علاج الشعب الهوائية أو الالتهاب الرئوي المزمن. الجرعة المتعارف عليها هي 3 مرات في اليوم. هل لديك أضرار؟ لأن يحتوي على مادة تيربوتالين اللي تشتغل على مستقبلات بيتا 2، وهذا يؤدي إلى زيادة في ضربات القلب وارتفاع في سكر الدم، وغالبا الأعراض هذه تظهر خلال أول ساعة بعد تناول الجرعة.